بئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. اللهم حل كل عقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد
العقد. زبير किधर है؟ ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد. اللهم حل كل عقد، كل عقد، عقد الجديد، عقد القوي. اللهم حل كل عقد الجديد، اللهم حل كل عقد الجديد، عقد القوي، عقد الخفي، عقد الخفي، عقد الخفي، عقد الرحم، عقد الصدور، عقد الأرحام. حل كل عقد الأرحام. ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. उसको कहा जल्दी लेके आना कोयला, क्या क्या कर रहा है वो? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس، أم يحسدون، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما، وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. اللهم أبطل السحر، اللهم أبطل السحر للتعتيل العلم والعمل، للتعتيل العلم والعمل. اللهم أبطل السحر، أبطل السحر للتعتيل العلم والعمل، للتعتيل العلم والعمل. اللهم أبطل السحر. الطلاق، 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 الطلاق. اللهم أبطل السحر. الطلاق، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين. شكل واقلانه. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. أقل هذا نانو رامتيان. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين. هذا هتشكله هذا نكتب. اللهم أبطل السحر التفريق بين الزوجين، اللهم أبطل السحر المحبة، اللهم أبطل السحر العداوة والبغضاء، عداوة والبغضاء بين الزوجين، بين الزوجين. اللهم أبطل السحر علق على الأشجار، اللهم أبطل السحر علق على الأشجار، علق على الأشجار. اللهم أبطل السحر، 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 اللهم أبطل السحر. تعديل العلم والعمل، تعديل العلم والعمل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب
أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا حسدا حسد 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 حسدا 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 حسدا. إن الدنيا ذكرك ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا حسدا من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق وذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع
نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دعا के लिए हाथ उठाएं सब इंशाअल्लाह. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد. أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد يا ذا الجلال والإكرام. نحمدك سبحانك بحمد الأنبياء والأولياء والصالحين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من أنفس الجن وأعين الإنس يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أبطل السحر المأكول. اللهم أبطل السحر المشروب. بسم الله يبطل كل السحر المأكول. بسم الله يبطل كل السحر المشروب. بسم الله يبطل كل السحر الجديد. بسم الله يبطل كل السحر الجديد. بسم الله يبطل كل السحر الجديد. निकल गई है. بسم الله يبطل كل السحر الجديد. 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 بسم الله يبطل كل السحر القبور. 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 छोड़ो एक मिनट, छोड़ो जरा. आओ इधर. بسم الله يبطل كل السحر القبور. بسم الله يبطل كل السحر القبور. اللهم أبطل السحر القبور. اللهم أبطل السحر القبور. اللهم أبطل السحر القبور. शापर ले आके दे दो. शापर ले आके दे, उल्टियां आ रही हैं. بسم الله يبطل كل السحر القبور. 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 اللهم أبطل السحر القبور. اللهم أبطل السحر القبور. يخرج من بطونها. يخرج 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 من بطونها. يخرج من بطونها. يخرج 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 يخرج. اللهم أخرج هذا الجن هذا الجن هذا الجن العفريت هذا الجن العفريت والعفريتات والعفريتات والعفريتات. अगर तकलीफ हो रही है तो फिर बोल क्यों रहे? अल्लाह मैंने कुछ नहीं करना, मेरे रब ने करना जो कुछ करना है इंशाअल्लाह.
بسم الله يبطل كل السحر. اللهم أخرج السحر، أخرج السحر القديم، أخرج السحر الجديد، أخرج السحر القوي، أخرج السحر القوي، أخرج السحر القوي، أخرج السحر القوي. بخور باقي ले अनार. اللهم أهلك الحاسدين والساحرين والساحرين. मरेंगे सारे इंशाल्लाह. जो हसद करेगा मरेगा इंशाल्लाह. जो हसद करेगा वो अपनी आग में खुद मरेगा इंशाल्लाह. मैं तो अपनी आई ते मरांगा इंशाल्लाह. तो लैके मरांगा सारे. मेरी जो मौत आनी है ना, सब तो ज्यादा खुशी तो होनी है. तो खुशी होगी सब तो ज्यादा. ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. किड्डे राजी हो तुसी हैं. इसको वॉमिट करवाएं, इसको शापर दे जुबान. اللهم أهلك الحاسدين والساحرين. بسم الله يبطل كل السحر المأكول. بسم الله يبطل كل السحر المشروب. أمنو بڑا درا मैं इन्हां दी तबीयत साफ करा. आ जाओ शाबाश, बाहर आ जाओ आराम से, इज्जत के साथ आ जाओ. بسم الله يبطل كل السحر المأكول. بسم الله يبطل كل السحر المشروب. اللهم أبطل الحسد والعين. اللهم أبطل الحسد، أبطل الحاسدين، أبطل الحاسدين، أبطل الحاسدين، أبطل الحاسدين، أبطل الحسد والعين، أبطل الحسد والعين، أبطل الحسد القديم، حسد الجديد، حسد القوي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين المريد. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم أهلك اليهود، أهلك النصارى. اللهم أهلك الساحر. اللهم أهلك الجن الساحر، جن الساحر، جن الساحر. يسكن في الرحم، يسكن في الصدور، يسكن في القلوب، يسكن في الصدور، يسكن في الصدور، يسكن في الصدور. اللهم أهلك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا، على عبادك عددا، واقتلهم بددا. لا نوات لا اللهم أهلك الساحرين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، في العقد، في العقد، في العقد، عقد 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 عقد. ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، ومن شر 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 حاسد، حاسد إذا حسد، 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 حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالقرآن. اللهم أعزنا بالقرآن، بالقرآن والسنة النبوي صلى الله عليه وسلم. اللهم أهلك اليهود، أهلك النصارى. اللهم عليك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم اشف عبدك من كل سحر المأكول، من كل سحر المشروب، ومن كل سحر المشموم، ومن كل سحر المدفون، ومن كل سحر المأكول، ومن كل سحر المقابر، ومن كل سحر المقابر، ومن كل سحر الجان، ساحر الجان.
اللهم أبطل السحر العفريت، اللهم أبطل الجن العفريت، اللهم أهلك الجن العفريت والعفريتات، اللهم أبطل السحر الجن العاشق يسكن في الرحم، يسكن في الرحم، اللهم أبطل الجن العاشق، اللهم أبطل الجن العاشق، جن العاشق يسكن في الرحم، يسكن في الرحم، يسكن في الرحم يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا بأس عليك، طهور إن شاء الله. سبل إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله. मर्द हज़रात आगे आ जाएंगे, ख़वातीन पीछे पिछली तरफ आ जाएं, नमाज़ पढ़ेंगे, नमाज के बाद इंशाअल्लाह फिर वन बाय वन चेक करेंगे।